وين تروح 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 وين تروح. من السادس اني ناجح بالدفرات، هاي حياتي ماشية هي بكلاوات. خلي نعيش احنا يابا خلي نعيش، اشطر واحد بينا ما يشم هال50. واذا صار صدفة واحد من عندنا حينجح، عبالك كنا نجحنا راح شفنا متونسين. 5 6 كلهن احبهن سوية، كل شوية مسوي بيناتهن تبديل. نتعرف نتخرج هالتبة كنا ندري، صاحبي ان عرفتك طول العمر نمشي. احنا سوية ونكبر احنا الشلة، على هالطريق كنا بالاخير حنبكي. وين تروح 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 وين تروح. انا واصدقاء عندنا ميزة كلش حلوة، من نصعد الكيه كنا نغلس على الكروه. واحد يختلف على الثاني اكيد، بس لا تقول له عرفك من توقع ببلوه. بالكافتريا اطلع اخذ وياي الكتاب، نزلت لي هالنرجيله ونسيت تاني الكتاب. اقرا ما جاي افهم عقلي مربوط بقفيص، شكلي مخربط ما اعرف ادقم القميص. نص مصيبة عايش بكالوريا يسمونه، دائم بالمدارس بس بالمعهد يلقونه. كله على الخصوص خلصت فلوس الابويا، واذا ارسب راح اتعلق مثل ما تعلق اخويا. من نتخرج من نتعين شنو نصير، لا ما نفهم دبل دتشة وكنا نحير. نموت المرضى نوقع المثلة فوق الناس، احنا الجيل الكل مطفوا بس الراس. ايه ولي فور فور فور. يعني تفضل الان، يعني تفضل استاذ علاء وياي انت، تفضل يعني تفضل، يعني هسه احنا تفضل بالله عليك، يعني في حضرة جوال وتفضل ونايم المجنون حلوة نومك، يعني ما يصير هذا الكلام اخواني. تفضل تفضل.